الطلبة جينا نديروا مظاهره سلمية باش حنا حابين التغيير، هذا واش انا حابين. درنا مظاهره سلمية، خلينا الطريق للغاشي باش يجوز. les gendarmes راهم معانا، عطاونا dentifrice، داروا bombes lacrymogènes، عطاونا dentifrice، عاونونا. هذا واش انا حابين، حبينا رئيس jeune يعاون طلبه، يعاون كاع الغاشي، حبينا التغيير، هذا واش انا. نديروا مظاهره سلمية، الهدف الوحيد تاعنا اللي شغل حابينه من البداية كاع هو التغيير. التغيير ماذا بينا واحد الرئيس يكون شاب كيما حنا، يخمم يشوف يعاون الطلبة. donc الشباب كاع راهم يهاجروا، راهم يحرقوا، كنا غالقين كاع الصحراء، غالقين كاع الحدود، غير البحر حلينه. واش معناتها؟ وحلين الحباس، الحباس دخل الشباب في الحباس لا ديا ولا يروحوا يموتوا في البحر، صح ولا ماشي صح؟ حنا ماذا بينا البلاد تتغير هذه. انا ما عندي انا كل واحد يدير الدور تاعو، كل واحد يصير مليح، يفوتي شغل يفوتي مليح كيما راهو يعرف المترشح اللي راهو يشوف به مليح. طلبة تاع بليده خرجنا اليوم مظاهرات سلمية شغل 100%. كان لا حجر، انا مخليين طوموبيلات وراهم يجوزوا، les gendarmes راهم معانا، la police ثاني راهم محامليننا ثاني. مظاهرات راهي سلمية، راهي 100%، هاي وشوفوا قدام عينيكم راهي 100% كاع. ويعطيكم الصحة، واش عندنا les gendarmes راهم معانا اليوم، اليوم الله غير يعطيهم الصحة، الله غير يعطيهم الصحة. وان شاء الله يا ربي حنا ماذا بينا تغيير من تحت وطلع. نمشي ماذا بينا الرئيس يروح، حنا ماذا بينا تغيير من تحت وطلع، يجي يروح الرئيس وكذا ما درنا والو، حنا نسحقوا التغيير من تحت وطلع، هذا هو. حنا جينا غطينا لكم مليون، واش ما غطينا؟ جيتم اول صحافة جات، الحمد لله، الله يعطيكم الصحة ان شاء الله. صحيح.